عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. كما وعدتكم جيتكم فيديو جديد، ديما كاين الجديد، ديما الموتيفاسيون. اول حصه غادي تكون عندنا اخوتي بالنسبه للسلسله تاع التمارين المنزليه، غادي نخدموا لي بغا، نخدموا البيسبس، تريسبس، لافونفا، غادي نديروها في حصه بوحدها، وفي التالي غادي نخدم لي زابدو. بغيت الحصه نشاركها معكم، غادي تكون كلها موتيفاسيون، بغيتكم تشجعوا، بغيتكم ترينيو، وان شاء الله ما غاديش نحبسوا. عندي هذا الماتيريال هذا دبرت عليه باش ما نحبسش، خديتو عند مول لاصال، كنوجه ليه الشكر الجزيل الاستاذ ديالي، كنشكرو بزاف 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 بزاف، لانه وقف معايا، ضحى معايا بزاف، شكرا ليه بزاف. بالنسبه لاول اكزيرسيس غادي نبدا به، غادي نبدا بالكور بلا بار، غادي تكون القبطه واسعه شي شويه باش نستهدف الراس الصغيره تاع البيسبس، كتعطي جماليه للبيسبس. غادي نخدم سوبر سات، بيسبس، تريسبس، حنتوما غادي تشوفوا كلشي يخليكم. بعد ما ساليت ليكزارسيس نتاع البيسبس ديالي، غادي ندوز دابا التريسبس، غادي نخدم مارطو. كانت عندكم الطبله مزيان، ما كانتش غادي تخدموا غير في الارض. بالنسبه لهاد ليكزارسيس هذا زوين بزاف، تيقيس التريسبس. اخوتي 15 ريبيتيسيون، غادي نخدم 3 لي سيري، ما غاديش نقدر نصور لكم لي سيري ديالي كاملين اللي تنخدم. تندوز ليكزيرسيس الاخر، نتوما غادي تخدموا 3، ندوز ليكزيرسيس الاخر. مرحبا بكم خوتي من جديد. من بعد ما ساليت لي زيكزيرسيس نتاعي، ليكزيرسيس نتاعي الاول نتاع الكور مع المارطو، دابا غادي ندوز ليكزيرسيس الثاني، حتى هو غادي يكون سوبر سات، غادي نخدم 3 لي سيري. اول سيري باش غادي نبدا بالبيسبس، كونسونطراسيون، كل يد بوحدها، غادي نمشي 20 ريبيتيسيون لان الوزن عندي ثقيل شي شويه، غادي نمشي غير 20 بركه. من بعد غادي ندوز ليكستونسيون بليزالتير، غادي نخدم به التريسيبس، حتى هو تمرين كنعتبرو زوين، كيعجبني بزاف الخدمه ديالو. خليكم معايا. من بعد ما ساليت لي زيكزارسيس نتاعي، غادي ندوز دابا لاخر اكزرسيس، غادي نخدم به كونسونطراسيون بيسبس بهذه الطريقه، سوبر سات مع الدبس. غادي نخدم بها التريسبس. هاد ليكزرسيس نتاع البيسبس تيعجبني بزاف، ندليه تيعطي جماليه للبيسبس. انا فانس تاع هاد ليكزرسيس الصراحه، كيعجبني بزاف. هكا خوتي غادي نكون ساليت البروغرام تاع البيسبس والتريسبس.
بقات لي لافون برا غادي نخدم فيها سوبر سات، غادي ندير فيها غير جوج ديال لي زيكزارسيس سوبر سات، وهكا غادي نكون ساليت الوركاوت ديالي. من بعد غادي ناخذ الفيتامين، عاد غادي نخدم الكرش، غادي نخدم لي زابدو ديالي. ديك الساعه تكون ساليت الحصه. خليكم معايا خوتي، الحصه غادي دوز كلها موتيفاسيون. انا خوتي دابا غادي نخدم لافون برا. اول اكزيسيس غادي نخدم براشي البيسيبس. هاد البارتي هادي غادي نركز عليها شويه مزيان. ساليت البروغرام تاع لي بغا. دابا غادي ندوز لي زابدو، وهكا غادي نكون ساليت. يلا خليكم معايا. بكم خوتي من جديد. دابا غادي نبداو البروغرام تاع لي زابدو. غادي نخدمو 3 ديال ليكزيرسيس، غادي نخدمو سوبر سات. ما غنرتاحوش لان الكرش ما كتبغيكش ترتاح لها بزاف، تعطيها الخدمه وتزرب الخدمه من الاحسن. وما تشربوش الماء فاش تكونوا كتخدموا لي زابدو ديالكم، ما تشربوش الماء. خليكم معايا. هذا هو اول ساليت البروغرام تاع الكرش. ان شاء الله نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. نتمنى تكونوا موتيفيتو، يكون الفيديو عجبكم بزاف. ما تنساوش تابوناو عندي واشتركوا عندي في القناه. ان شاء الله ديما غادي يكون الجديد وديما الموتيفاسيون. تبارك الله عليكم خوتي، نشوفكم في فيديو جديد.